السلام عليكم. السي محمد تعرفنا عليه في اليوتيوب، كنا عيط ندورو تنقلبوا على الماكينات ديال الخياطه، لقيناه تي présenter ماكينات زوينين، des séries اللي هما مزيانين. Déjà قلبنا حنا على les séries، لقينا ان هاد جاكي H 1 و 2 و 5 و 6 و 7 مزيانين. ال présentation اللي كان تيدير الصراحة اللي هي مزيانه، تواصلنا معاه بكل صراحه، والله العظيم الا سيد الله يعمرها دار، تي عطانا les informations، عطانا الوقت زعما ديالو الكامل، شرح لينا مزيان شنو كاين، proposa علينا les produits اللي عنده تما، وخدينا عنده. حنا ساكنين في صويره، خدينا عنده جاكي H 7، وبكل صراحة زعما فاش شفنا les options ديالها وكل شيء، après درنا livraison، وقف معنا بالتليفون زعما من كي تنقولوا من طق طق السلام عليكم. بكل صراحة تنشكروه الصراحة بزاف. هيا يلاه مونطيناها البارح، وقف معنا فاش شديناها، وقف معنا بسميتو، صيفط لنا الفيديو، تبعنا الفيديو ديالو، عطانا شي نصائح اخرين كيفاش نخدموها وكذا. زعما المهم بكل صراحة والله الا وصلات وخدامه ça marche ناضيه الحمد لله. الله يسخر للجميع ان شاء الله، اللي بغاها، اللي بغى بحالها. حنا الصراحة خدينا H 7 intelligente، هي راه ديك هاد اخر واقيلا ال série الاخرى اللي كاينه ولا. المهم خدامه مزيان الحمد لله، ناضيه، تنشكروه بزاف بكل صراحة السي محمد، الله الا التعامل والسلعه هي هذيك ال garantie، وقال لنا كاع زعما نوقف معاكم، راه ماشي مشكل ديال غير ال garantie صافي، واخا كاع يدوز زعما، واخا دوز زعما المدة وقت ما احتاجيتوني. والتعامل هو كلشي، التعامل هو كلشي. Donc كان التعامل مزيان راه تتربح معرفه، تربح انسان اللي هو تعامل معاك مزيان. Donc تنشكروه بزاف وتنشكروه على هاد الماكينة الصراحه، وبارك الله فيه جزيل الشكر ودي سي محمد، بارك الله فيك اخويا، ونهاركم مبروك. السلام عليكم.